صباح النور البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وكدوزوا هذا النهار اللي كتشوفوا فيه هذا الفيديو مزيان. انا صافا الحمد لله، لقيتوني يلاه فقط كنهضر معكم غير بشويه. هذا النهار الاثنين جور فيغيي، ما كاينه لا خدمه لا حتى شي حاجه غير الدار. وصباح عندنا الجو يا سلام، واحد الجو فيه الشتاء والبرد البرد البرد. عرفتوا البارح كان البرد بزاف، ما عرفتش شحال وصلت درجه الحراره، درجه البروده ماشي الحراره. ما عرفتش شحال وصلت للدرجه ديال الحراره، مي فريمون كان البرد بزاف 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 لواحد الدرجه ما تصورش. الحمد لله اوغوزمون كل يوم ما خدامينش غير جالسين غير في الدار كنهضر معكم بشويه لان بنتي مازال ناعسه، داكشي علاش كنهضر بشويه ما فيقهاش. بون كنت عواله نصور هذا النهار فيديو ديال السفر لتركيا، ولكن ما عرفتش واش غادي نصوروا ولا لا. مازال كل نهار كنقول لكم غنصوروا، مازال ما كتبش، حيت المشكل انا ما عنديش رينغ لايت داك اللي كانت عندي قبل مهرسه. دونك ما عنديش دابا رينغ لايت باش نقدر نصور لكم الفيديو. كنعتمد غير على الضوء ديال الشمس فاش كيكون، ودابا ما عرفتش واش غتكون شي شميشه ولا لا باش يبان الضوء. دونك هادشي اللي كنت عواله اليوم، كنت غنعول نصور لكم فيديو ديال السفر لتركيا. مني بان ليا الجو ماشي هو هذا، قلت نصور لكم فلوغ غتقبلوا عليا فيه بالضو شويه ناقص ماشي مشكل. دونك هذا مكان قيسوني كما قلت لكم. دابا يلاه فقت غادي نمشي نوجد الفطور، واحد اتاي بالشيبه هو اللي صلح مع هذا الورد. المهم انا غنمشي نوجد الفطور وتبعوا معايا هذا النهار شنو غادي ندير. يلا من مسالي التروينه ديال الدار والشقه وداكشي كامل اللي كاين. رجعت الكوزينه غادي نوجد الرفيسه للغدا. مشى هي الصراحه الرفيسه من شحال هادي كل نهار كنقول غادي نديرها، هاد النهار اللي كتب نديرها ونيت الجو هو هذاك ديال الرفيسه. غادي نمشي نوجدها ونصور لكم الرفيسه ديالي كيف دايره هنا درت البنات الدقيق ديال القمح بوحدو. هاد الدقيق ديال القمح صراحه زوين بزاف، تيبان بحال الفورس، هو راه غير قمح بوحدو مغربل، ما فيهش النخاله والحمراء وداكشي كامل. دونك الدقيق ديال القمح بوحدو مع مليحه شويه الماء دافي. راكم كلكم عارفين العجينه ديال المسمن ولا ديال الرفيسه كيفاش غدار. ها هي العجينه البنات بعد ما عجنتها كما كتشوفوا راها مبلوكه مزيان. دابا غادي نشكلها كويرات صغار وغادي نخليها ترتاح. ما وجدت الرغيفات ديالي ولا هاد الكويرات ديال المسمن، غطيتهم بلاستيك غادي نخليهم يرتاحوا باش يجيوني ساهلين مني نبدا نطيب فيهم. دابا غادي نرد المرقه. لقيتوني جبت هاد الكوكوت مازال عمرني ما استعملتها. هذه البنات كنت خديتها شحال هادي ديال لينوكس، كنت خديتها شحال هادي ومازال عمرني ما استعملتها. هذه صحيه اكثر البنات على الكوكوتات الاخرين العاديين ديال الالومنيوم. كيكون هذه الثمن ديالها غالي شويه، ولكن كتكون الكاليتي ديالها مزيانه. هاد لا مارك اللي عندي انا هي هاد اكورد، سميتها اكورد. يلا دابا غادي نركب ليها هادشي اللي داخل فيها وغادي نستعملها اول مره. نقول لكم كي جاتني في الطياب
عليها اليدين ديالها، ولكن ما لقيتش فيس واحد اخر هنايا. ما عرفتش واش نهار جبت الكرتونه ديالها، حيت انا ملي جبتها بالكرتونه ديالها ما عاودتش استعملتها، حطيتها في البلاكار. الكرتونه كنظن راني رميتها حيت كيكثروا عليا الكراتين كيعمروا لي غير الدنيا. ما لقيتش هذا الفيس هنايا. واش فاش خديتها، حيت انا هذه كنت كومونديتها، واش فاش صيفطوها لي ناقص فيها فيس ولا انا وضعته في شي بلاصه. المهم راه تبتات هاد اليد اهم حاجه. نحيد هاد اللصقه، حيت لا مشات تسخنات وما حيدتوش هاد اللصقه كتبقى لاصقه لكم مدى الحياه هاد اللصقه في الكوكوت. درت الدجاج، درت شويه زيت الروميه، شويه ديال زيت البلديه، ومعلقه ديال السمن. انا هكا كندير ليها في الاول. ودرت البصله قطعتها، هانتوما قطعتها هكا مشلضه ياك بحال ما هكا شلطتها ولا شنفتها كيفاش كتقولوا لها نتوما. ودابا غادي ندير العطريه، ندير شويه د المليحه، واحد شويه بحال ما هكا. كيعجبني داك انا البنه ديال الخرطه فيها. وغادي نزيد شويه ديال الابزار، وغادي نمشي نقي شويه ديال العدس باش نديرو فيها. و شنو اخر؟ والفصوص ديال الثومه كنلوحهم فيها كيطيبوا معاها وكناكلهم في الاخر. كنحماق على الثومه طيبه بحال بهاد الطريقه. غنخلي هادشي دابا يتشحر. هي المريقه كتشحر، غادي نزيد ليها فصوص ديال الثومه بحال ما هاد الشكل. والعدس انا الحلبه البنات ما غاديش نديرها حيت ما كتعطي الريحه بزاف وما كنقدش عليها، خصوصا مع هذا البرد. ما غاديش نديرها كاع، وحتى بنتي الصغيره ما غاديش تاكلها ليا الا كانت فيها الحلبه. داكشي علاش غادي ندير غير العدس فيها. غادي نزيد نخليها هكا كتقلب شويه. ودابا راه درتها هو الماء يسخن كيبان لكم في هذه الجهه هذه من هنا باش نرويها. كاين اللي المهم نتوما راكم عارفين الرفيسه ماشي شي اكله اللي جديده ولا شي حاجه، وكاين اللي كيديرها يمكن بجوج ديال الطرق. تتقول لي نتوما اين طريقه كديروها بها. كاين اللي كيخليها هكا كيدير عليها غير الماء ما كيسدش الكوكوت وتيخليها هكا غير كتغلي حتى كيطيب الدجاج يعني كطيب هاد الدغميره اللي كديروا من الفوق. وكاين اللي كيسد الكوكوت. المهم انا من الناس اللي كنسد الكوكوت ما كنخليهاش هكا غير تغلي بوحدها. مي كاين اللي كيدير هاد الطريقه ديال كيخليها غير كتغلي ما كيسدو كاع الكوكوت. المهم دابا نمشيو طيبوا المسمن ديالنا. هي رفيسه البنات وجداد، المريقه والمسمن. لقيتوني دابا غادي نزرع النعناع وقلت نبارطاجيها معكم. وليت فلاحه غنزرع النعناع. المهم كنزرعو انا ديما في الدار وصراحه كيصدق زوين. انا غنوريكم الطريقه ساهله بزاف. غادي تاخذوا واحد قبطه ديال النعناع. ملي تمشيو تقداو النعناع قولوا ليه يعطيكم ملي كتكون فيها هكا كما كتشوفوا الجذوره ديالها من التحت بحال ما هذا الشكل. واخا ما يعطيكمش فيها زعما جذوره كبارين بزاف راه ماشي مشكل، راه غادي يصدق لكم. دابا غادي نقطع هذه، نحيد النعناع هنا ونخلي غير هاد الجذوره باش غادي نغرسوهم. هنا عندي هذا المحبق كنت شحال هادي ما استعملتوش، تنوريكم شنو غادي ندير ليه باش غادي طريقه سهله. فقط كتبتوا هذيك الجذوره في التراب، كنحاولوا نثبتوهم مزيان وكنرشوا هادشي كامل بالماء. ما كتحاولوا ما تكثروش عليه الماء باش ما كيخسرش لكم النعناع. وهذه هي الطريقه. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما بغيتش نزيد نطول لكم اكثر. شكرا على التتبع ديالكم، وما تنساوش تخليو لي التعليقات ديالكم تحت هذا الفيديو. كنبغيكم كاملين.